Salam alaikum, في une nouvelle vidéo de l'explication du modèle de la comptabilité des sociétés. Donc, on a un chapitre numéro 1 la constitution des sociétés ou la constitution des sociétés anonymes. Donc, avant la promesse d'apport. Donc, la promesse d'apport هو الوعد يعني بجلب واحد المساهمة اللي غتدخلها في الكابيتال ديال الشركة، وبالضبط بلاد الوعد عبارة عن وعد اللي هو كتابي ماشي غير شفوي. دونك نكونو نهار سينينا بلي غادي نحلو ديك الشركة، نهار كنسينيو بلي انا غادي نجيب فلوس نتا غادي تجيب موان دو ترونسبور، وبالضبط كنكونو محددين امتى غادي ندوزو ديك الفلوس بسميت الشركة وامتى انت غادي دوز ديك الموان دو ترونسبور في سميت الشركة. وفي لي فيديو اللي كانوا قبل كنا كنشوفوا داكشي بلي راه كان طوطال، يعني انا قلت غادي نجيب فلوس وعدت بها كنديرو لي كريتير ديال بلي راه غادي واحد نجيب فلوس، ونهار لا ليبيراسيون داك الفلوس كاملين كندوزو سميت الشركة. كذلك انت ملي وعدتي بلي غادي تجيب مثلا موان دو ترونسبور، هذيك موان دو ترونسبور كامله كدوزها في سميت الشركة. دونك كاين واحد الحالة اخرى اللي سميتها لا ليبيراسيون بارسيال، يعني واحد التحرير اللي هو جزئي، دونك تحرير الممتلكات بشكل جزئي. دونك فهاد الحالة نشرحها لكم اكثر. دونك انا ناخذ اكزومبل، انا داخل بفلوس وانت داخل بموان دو ترونسبور. دونك فوالا سينينا في الشركه بلي الكابيتال ديالنا هو داك الفلوس والموان دو ترونسبور. دونك ملي كنكونو سينا كنسيني انايا بلي ديك الفلوس اللي غادي نجيب مثلا داخل ب4 المليون انايا، دونك يعني غادي نفيرسي غير مليون المره الاولى. انا راه داخل ب4 المليون، ولكن غادي نفيرسي لكم غير مليون واحد، يعني غنليبيغي غير بارسيالمون هذاك لابور نيميرير اللي غادي نجيب انايا، يعني غنليبيغي غير بارسيالمون. باغ كونطخ انت اللي داخل بموان دو ترونسبور ميمكنش دير هاد القضيه انك تليبيغي بارسيالمون، حيت ماشي تقول لنا دابا انا غادي ندوز في سميت الشركه، غندوز الموتور دابا في سميت الشركه ومن بعد ندوز في سميت الشركه الرويضه ومن بعد ندوز في سميت الشركه الكادر، لا امبوسيبل. دونك لا ليبيراسيون بارسيال هاد الحاله كتخص غير لي زابور اللي هما اون نيميرير. La libération partielle concerne seulement les apports en numéraire. Donc في لو كا ديال لا سوسيتي انونيم، يعني هذاك اللي غادي يجيب لابور اون نيميرير في هذه الحاله انا اللي داخل ب4 المليون، 4 مليون عباره عن فلوس عند، يعني فهمتي خاصني ليبيغي واحد المونطو اللي ما تيقلش على 25%، يعني المينيموم اللي خاصني نفيرسي في المره الاولى اللي هو شحال 25% من لي زابور اون نيميرير، والباقي ديك 3 مليون اللي بقات خاصني نفيرسيها قبل ما تكمل 3 سنين. دونك كنظن بشويه وقيلا فهمتوها. دونك نحاولوا ناخذوا لي زيكريتير اللي غادي يكونوا في هذا لوكا. دونك نبقاو خدامين دابا في لا ليبيراسيون اللي هي بارسيال. دونك حنا عارفين بلي في لا دات دو كونستيتيسيون كنديروا لي كريتير ديال البروميس دابور. دونك لي كريتير ديال البروميس دابور اللي كيف عرفتوا معايا اللي هي هادي، الا لاحظتوا زدت واحد الكونترول اللي هو واحد سود اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. دونك هاد لو كونت اللي زدت غادي نقول لكم شنو الفائده منه ونشرح لكم هاد لي كريتير، ماشي غنعطي لكم انكم تحفظوها، فهموا معايا. دونك كيف قلت لكم هاد اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتيرال اون نيميرير راه عنده ميم سينيفيكاسيون. دونك اللي تنقولوا على هذا تنقولوا على هذا. دونك في هذا اش كيعني ندير حاطو في الديبي بعدا كاين في كلاس نيميرو 3. دونك بويسكو كاين في كلاس نيميرو 3 وحاطو في الديبي اش كيعني بلي راه الشركه كتسال، وبالضبط شكون كتسال لاسوسي ديالها. دونك هاد لو كونت ني تلقاه محطوط في الديبي عرف بلي راه انت حطيتيه حيت الشركه كتسال لاسوسي ديالها، وبالضبط هنا كتسال لاسوسي ديالها علاش حيت هو واعد سينا بلي غادي يجيب شي حاجه اون ناتير وغادي يعطيها للشركه. دونك في هاد الحاله كنحط هو الوعد كنحطو هنا. دونك كذلك هاد لي هو اونيمير، ولكن هاد اونيمير كيف قلت لكم يقدر اون ناتير 100% داكشي اللي قال، يعني غادي يجيب طوموبيل كنحط المونطون ديالها كامل هنا. ميمكنش نحط المونطون ديال الموتور، لا قلنا لا ليبيراسيون بارسيال كتخص غير لي زابور اون نيمير. داكشي اللي اون ناتير ما غيتبدل فيه والو، غنبقى كيف كنت كنحط المونطون نحطو عادي. داكشي اللي اون نيمير مثلا كيف قلت لك انا داخل ب4 المليون، نهار سينا في الكونطرا سينيت بلي غادي نجيب المره الاولى غير ربع اللي هو مليون، ربع ديال 4 المليون اللي هو مليون. دوك المليون هي اللي غادي نحطها هنايا، هي اللي غتحط بلي الشركه كتسالها ليا، وديك 3 مليون اللي باقا خاصه غنحطها في هاد لو كونط. دونك هاد لو كونط اسوسي كونط دابور اون سوسيتي نيميرال كنحط فيه لو مونطون اللي غادي نجيب المره الاولى اللي هو الربع مثلا كيف قلت لكم في هاد الحاله، والباقي كنحطو في هاد لو كونط اللي هو اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي باش المجموع ديالهم يعطيني هو الكابيتال. دونك هادشي غنشوفوه في ابليكاسيون باش توضح الامور اكثر. دونك لا دات دو ليبيراسيون كنحط فيها، دونك لا ليبيراسيون ديال داكشي اللي هو اون ناتير ما غيتبدل فيه والو، هنا كنحط داكشي اللي جاب لاسوسي من الكلاس 2 من الكلاس 3. ومن بعد كنحط هاد لي كريتير، يعني هاد لو كونط كندير لا كونترباساسيون باش انا كنت كنتسال لاسوسي، دونك ملي نحطو في كريدي مبقاش كنتسال لاسوسي حتى غيكون جاب داكشي اللي خاصو يجيب اللي كاين في كلاس 2 في كلاس 3 بالمونطون ديالو. وهنا كنعاود نكريديتي حتى الا كان جايب معاه شي دين، جاي معاه ديون، يعني ديون جايبهم للشركه.
بحال جايب مع دين ديال الفورنيسور اولا دين ديال البنكه او شي حاجه بحال هكا. هاد الديون غالبا تيكونوا في الكلاس ماشي غالبا 100% تيكونوا في كلاس نيميرو 1 ولا في الكلاس نيميرو 4 وتما كنحطهم في الكريدي. وملي كنجمع كنجمع ديبي مع الكريدي كنلقى ميم مونطون. يعني البرانسيپ ديال لا بارتي دوبل ديما غيكون فيريفي. هنا كنكتب ليبيراسيون دي زابور اون ناتير. دونك في لا ليبيراسيون دي زابور اون نيميرير دونك كنحط بونك وكنكريديتي هاد لو كونط بهداك المونطون اللي حطيت هنايا. دونك فوالا. ومن وراها كتجي لا دات دو بايمون ديال لي فري دو كونستيتيسيون. دونك حتى هي تبقى كيف ما هي. دونك فوالا. دونك في هاد الحاله لاحظتوا بلي انا شنو داخل ب4 المليون ويلاه وعدتهم المره الاولى غادي نجيب مليون الا غادي نفيرسا المره الاولى. دونك وباقا واحد 3 المليون نو ابلي. هاي نو ابلي واحد 3 المليون حاطينه. دونك من بعد كيجي لابيل. هاد لابيل شكون اللي كيديروا لو كونساي دادمينستراسيون. شنو هما لو كونساي دادمينستراسيون؟ واحد المجموعه من الاشخاص كيكونوا خدامين في الشركه واللي فهمتي الهدف ديالهم هو انهم يسيروا الشركه بواحد الشكل اللي هو ممتاز. يعني ملي الشركه تحتاج فلوس هذوك لي زاسوسي اللي باقيين ما جابوش الفلوس يعني ما فيرساهمش ما كملوش الفلوس دونك كدير لهم لابيل باش انهم يفيرسيو الفلوس. وليكريتور ديال لابيل كتكون على هاد الشكل. دونك كنحط هاد لو كونط اللي هو 3 4 6 1 2 اكسيونير كابيتال سوسكريابل لونيفرسيتي. دونك في هاد الحاله الشركه كتولي تسالو. دونك مثلا لو كونساي دادمينستراسيون قال لي جيب الربع الثاني. انا حيت المره الاولى شحال فيرسيتي غير مليون. قال لي فيرسي الربع الثاني اللي هو مثلا مليون الاخر. دونك غنحط هنايا غتولي الشركه تسالني مليون. دونك فوالا. وهنا كنكريديتي ديك الكونط اللي كدرتو المره الاولى في الديبي تا هو بمليون. دونك كنقيد هنايا سوسكريبسيون دو دوزيام ابيل. دونك كتجي لا دات دو ليبيراسيون. دونك كيكونوا محددين معايا واحد الاجل اللي خاصني نفيرسي فيه الفلوس. دونك ملي كنفيرسي الفلوس كنحط بونك يعني الفلوس من هاد ليفيرسيون بغيت نحطو في لا بونك. اون كونتر بارتي كانوا كيتسالوني مليون تاني. دونك مغاديش يبقاو يتسالوا ليا. دونك ما كنبقاش نحط داك الكونط اللي هو اسوسي كونط ابور نيميرال. لا كنحط هاد لو كونط هذا يعني انطلاقا من لابيل صافي كنولي نخدم بهاد الكونط. في البروميس دابور كنخدم بهداك اسوسي كونط ابور سوسيتي او نيميرال. دونك من بعد كنولي نخدم بهاد لو كونط اللي هو 3 4 6 1 2. دونك كنفيرسي. دونك قالوا لي فيرسي 4 ثاني هاني فيرسيت. من بعد عاوتاني الشركه كتزير كتعاوتاني كدير لا دات ديال لابيل سويفون. يعني كيعاودوا يعطيو لك جي تكمل عاوتاني الفلوس اللي باقا لك. مثلا هاد المره كنعاود نصايرو حتى نشوف الفلوس كاملين. دونك شحال باقي كيتساوني 2 المليون. دونك غندير عاوتاني ليكريتور ديال لابيل اللي هي نفسها ما غتغيرش. دونك اكسيونير كابيتال سوسكريابل لي فيرسي بالمونطون اللي شحال بغاوني نجيب. دونك فوالا. وهنا كندير سوسكريبسيون دي تروازيام ابيل. ومن بعد كتجي لا ليبيراسيون داكشي كنفيرسيه لا بونك و نكريديتي لو كونط باش ما يبقاوش يتسالوني. دونك هذا ما كان. دونك نحاولوا ناخذوا يعني ليكزارسيس دابليكاسيون باش نوضحوا الامور اكثر. دونك هاد الشيمه حاول تحطها حداك وتفهمها ماشي تحفظها. يعني تحاول تفهمها. يعني هاد لو كونط الا تحط في الديبي كيعني بلا راه جا لابيل ديال انه واحد خصو يكمل الفلوس. كي تحط في الكريدي يعني صافي راه يعني فيرس الفلوس. دونك سي دو سويت. دونك ناخذ l'application numéro 6. Donc la société anonyme Liberté constituée le 20 juin 2020. Donc le capital ديالها هو 700,000 درهم. Les apports sont les suivants: apport en nature, stock de marchandises, matériel outillage, matériel de transport, effet à payer, matériel informatique, créance client et dette fournisseur. Donc انا غنطلب منكم توقفوا الفيديو تحسب لي شحال هو الكابيتال اون ناتير ولا لابور اون ناتير. حسبوا لي. دونك نفترض بلي راه وقفتي الفيديو وحسبتيه ودابا نشوفوا شحال هو لابور اون ناتير. دونك لابور اون ناتير في هاد الحاله كيساوي 100,000 درهم. جاب لنا مارشانديز يعني حاجه كاينه في كلاس 3 يعني جابها. دونك ماتيريال اوتياج كاين في كلاس 2 دونك شي حاجه اللي جابها اون ناتير. دونك زيد 120,000 درهم. زيد ماتيريال ترونسبورتور كاين في كلاس 2 دونك شي حاجه اللي جابها الشركه 195,000 درهم. دونك ولكن غادي نقص 25,000 درهم. علاش؟ حيت هذا دين واحد الكريدي جايبو للشركه اللي الشركه خاصها تخلصوا عليه. دونك هاد اف بي الا مشيتو قلبتو غتلقاو في كلاس نيميرو 4 بالضبط فورنيسور اف بي. دونك غادي نقصو يعني شي حاجه جايبها دين الشركه غتخلص عليه. دونك غتنقصها من داكشي اللي جابو هو اللي جاب لينا هو. عاوتاني ماتيريال انفورماتيك غادي نزيد واحد كاين في كلاس نيميرو 2. كريونس كليون كاين في كلاس نيميرو 3 دونك شي حاجه جابت هي غادي نزيدها. ديت فورنيسور كاين في كلاس نيميرو 4 دونك شي حاجه اللي غتخلص عليه الشركه. دونك غتنقص المونطون ديالو من داكشي اللي جاب. دونك غنديرو الكالكين غنلقاو 400,000 درهم. دونك اللي هو ابور اون ناتير. دونك لابور نيميرال يعني باينه يكون هو 300,000 درهم باش يكون الكابيتال هو 700,000 درهم. دونك 300 زائد 400 اللي هي 700,000 درهم اللي هو المونطون دو كابيتال. دونك رانا واحد يعني لابور اون اسبيس فيه باغ ديفير اكسيونير اللي هو 300,000 درهم. هنا واحد المعلومه قالوا لينا بلي لي زاكسيون اون نيميرال ايطون ليبيري او مينيموم ليغال دي لا كونستيتيسيون. دونك يعني هادوك اللي جابوا الفلوس يعني لي زاكسيونير اللي جابوا الفلوس اون نيميرال شحال فيرساو في البدايه غير لو مينيموم ليغال. شحال لو مينيموم ليغال؟ قلت لكم هو 25%.
دونك 25% من هاد المونطون هو اللي ليبيغاوه النهار الاول. دونك لي فري دو كونستيتيسيون عطاونا شحال هما 20000 درهم تخلصوا في هاد لا دات باغ شيك بونكير. دونك هنا معلومات اخرين. دونك غير حتى لحد لهنا، من هنا حتى لحد فري دو كونستيتيسيون نقدروا نكونطابيليزيو هادشي، عاد من بعد نجيو نقراو هادشي ونكونطابيليزيوه حتى هو. كيف قلنا نكونطابيليزيو غير هادشي اللي حد هنا، عاد نقراو من بعد هادشي. دونك لا دات دو كونستيتيسيون هي لو 21 2020. دونك لي كريتير في هاد الحاله عندنا ليبيراسيون بارسيال باش عرفناها انطلاقا من هاد المعلومه بلي كالكولي يعني لي زاكسيون نيميرا لي زابور نيميرا شحال ليبيراو منهم غير لو مينيموم ليغال. دونك في هاد الحاله عندنا ليبيراسيون هي بارسيال. دونك نحطو يعني بروميس دابور في لو كا ديال لا ليبيراسيون بارسيال. دونك associé compte d'apport société de nature en numéraire et هاد الكونت اللي هو actionnaire capital souscrit non appelé. دونك هنا حطيت 400000 درهم اللي هي اون ناتور، وهنا حطيت غير 75000 درهم حيت شحال اون نيميرير 300000 درهم، ولكن حطيت غير 75000 درهم. علاش؟ حيت راه ليبيغاو غير 25% من 300000 درهم اللي 75000 درهم. دونك لو ريست اللي ما تليبي يعني اللي ما وعدوش بلي غادي يفيسوه المره الاولى اللي هو شحال 300000 درهم ناقص 75000 درهم اللي هي 225000 درهم، والمجموع ديال هادو اوتوماتيكمون يعطيني هو الكابيتال ديال لا سوسيتي اللي هو 700000 درهم. وكنقيد بروميس دابور. دونك فوالا كتجي دابا لا دات دو ليبيراسيون. دونك كنشوف شنو اللي جابنا من الكلاس 2 من الكلاس نيميرو 3. دونك هذا كاين في كلاس نيميرو 3 جاب شي حاجه. دونك هذا في كلاس نيميرو 2 كلاس نيميرو 2 هذا كلاس نيميرو 4 هذا كلاس نيميرو 2 كلاس نيميرو 3 وهذا كلاس نيميرو 4. دونك وكنجي ندير لا ليبيراسيون ديال داكشي اللي هو اون ناتور. دونك هادشي اللي كاين في كلاس نيميرو 2 كلاس نيميرو 3 اللي هما هادو مارشانديز ماتيريال اوتياج ماتيريال ترونسبور ماتيريال انفورماتيك اي كريونس كليون، ونحط لي مونطون ديالهم. دونك وكنكريديتي لو كونت ديال حيت هنا كنا كنتسالوه. دونك غادي نحطو في كريدي باش ما نبقاوش نتسالو لاسوسي اللي جابنا هادشي اللي هو اون ناتور 400000 درهم. وكنحط وكنكريديتي او ميم طون دونك الديون اللي جابهم للشركه. الديون اللي جابهم للشركه هما فورنيسور يفي بايي وفورنيسور بالمونطون ديالو. ومني غنجمع هادو غادي نجمع هادو غادي نلقى البرانسيپ دو لا بارتي دوبل فيريفي. دونك نكتب لا ليبيراسيون دي زابور اون ناتور. دونك لا ليبيراسيون دي زابور اون نيميرير. دونك ليبيراو في لا كونستيتيسيون غير المينيموم ليغال اللي هو شحال 75000 درهم. دونك 75000 درهم هي اللي غتدخل لابونك المره الاولانيه. وانا كنكريديتي لو كونط باش مبقاش نتسالوهم حاليا غير حاليا، حيت ملي غادي يجي عاوتاني لابيل غادي نوليو نتسالوهم. دونك حاليا باقي يعني الشركه ما قالتش لهم جيبوا، يعني قالت لهم صافي فيرسيو غير لو مينيموم ليغال المره الاولى. دونك هما فيرساوه ودرت لي كريتير ديال لا ليبيراسيون ديال داكشي اللي هو اون نيمير. دونك فوالا. دونك نجيو دابا نقراو هادشي المعطيات الاخرين. قال لك نهار 7 في شهر 4 2020 لو كونساي دادمينستراسيون. يعني شنو هما بعدا هاد لو كونساي دادمينستراسيون؟ وقيلا عقلت دابا كنت نريكوردي في هاد الفيديو ما عقلتش واش قلتها في الفيديو ولا لا. المهم الكونساي دادمينستراسيون هو واحد الجروبمون ديال لي بيرسون اللي كيكونوا في الشركه، واللي الهدف ديالهم انهم يديروا واحد لو بون فونكسيونمون دو لونتربريز. يعني في لوكا واحتاجت الفلوس يعني باينه غادي يعيطوا للشركاء ديالهم باش انهم يجيبوا الفلوس. وهنا كيدار لابيل. دونك دار لابيل ديال الدوزيام كار يعني على الربع الثاني. الربع الاول غتفيرسا المره الاولى، دابا داروا لابيل على الربع الثاني اللي خصو يتفيرسا من الكابيتال اون نيميرا. وقال بلي راه اخر اجل باش انهم يفيرسوا الفلوس هو نهار 20 في شهر 4. دونك فوالا نكونطابيليزيو هادي. دونك كيف قلت لكم لا دات دو لابيل كنحطها هنايا. دونك بعدا في خيط كونستيتيسيون نحطو لي كريتير ديالها. دونك فوالا من وراها لا دات دو لابيل. دونك لا دات دو لابيل دارت في نهار 7 في شهر 4 2020. دونك كيف قلنا كنحطو يعني فين كيجي لابيل كنحط هاد لو كونط اللي هو اكسيونير كابيتال سوسكريابل نو فيرسي. دونك على الربع الثاني. الربع الاول اللي هو 75000 درهم، الربع الثاني شحال تا هو 75000 درهم. دونك فوالا وكنكريديتي هاد لو كونط اللي كنت درتو في البروميس في الديبي دابا كنحطو في الكريدي باش يبدا يتنقص منه. دونك فوالا وكنكتب سوسكريسيون دو دوزيام ابيل. دونك لا دات دو ليبيراسيون. دونك الكونساي دادمينستراسيون فيكسا بلي راه نهار 20 يعني قبل من نهار 20. دونك حنا كنحطو نهار 20. دونك في شهر 4 هو اخر اجل. دونك هذاك الشيء غيدخل لابونك. دونك الفلوس غيفيرسيهم من لابونك او ميم طون ما نبقاوش نتسالوهم. دونك هنا كنا قايدين بلا كنتسالوهم كنحطها في الكريدي باش ما نبقاوش نتسالوهم حيت كاين كلاس نيميرو 3. دونك نكتب ليبيراسيون دي زابور اون نيمير اولا دو دوزيام ابيل اون نيمير. دونك عاوتاني يعطينا معطى اخر في نهار 7 شهر 6 2020. قالك عاوتاني لو كونساي دادمينستراسيون عاوتاني يحتاجوا الفلوس. يعني الشركه محتاجه الفلوس. الكونساي دادمينستراسيون دار لابيل على لو ريست دو كابيتال. دونك شحال بقى من الكابيتال اون نيميرير ما تليبيراش. النهار الاول ليبيرينا الربع، المره الثانيه ليبيرينا الربع. شحال باقي ما تليبيراش؟ النص ديال داك الفلوس. دونك ليبيرينا المره الاولى 4 اللي 75000 درهم، المره الثانيه 75000 درهم هي شحال المجموع ديال الجوج 150000 درهم.
شحال باقي النص اللي هو 150 الف درهم ديال اون نيميرا. دونك تا هو لابيل ديالها. دونك ندير لي كريتير ديال لابيل. دونك لا دات دو لابيل هنايا. لي كريتير ديال لابيل ما كتبدلش، يعني اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نو فيرسي، وكنكريديتي هاد لو كونط اللي هو اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. وهنا كنحط المونطون ديال شحال بغاو الكونساي دادمينستراسيون نفيرسيو، اللي هو شحال 150 الف درهم، اللي هو لو ريست اللي بقى، اللي هو 150 الف درهم. دونك تجي لا ليبيراسيون، دونك كنحط بونك، ومن بعد كنكريديت هاد لو كونط باش مبقاوش نتساهلهم حيت فيغسا. وهنا ليبيراسيون دي زابور نيمير. دونك كنحاول ان الشرح يكون شويه مبسط، ما بغيتش ندخل في لي ديتاي، يعني كنحاول اني ماشي ما كندخلش في لي ديتاي. دونك كنحاول ندير كل كاب بوحدها، عاد في الاخر نبدا نجمع بيناتهم، حيت لا درت من ديريكتوم من البدايه دخلت معاك في اللوكا ديال فيرسمون انتيسيبيتي اللي غنشوفو من بعد شويه غادي تدوخكم. حاول كما امكن انك تفهم لي زيكريتير، يعني قوت الخدمه وداكشي، يعني 100% غيدخل شي راسك. دونك الا فهمتي يعني هادشي اللي درت دابا، لابليكاسيون نيميرو 7 يقراها وخدمها راسك. يعني جاتك شي اشكال في شي حاجه، راه كيف قلت لكم المره كاينه في لابار دو ديسكريبسيون، جي هضر معايا ونحاولوا نحيدو الاشكال اللي غيكون عندك. خدم لابليكاسيون نيميرو 7 راسك. دونك غادي ندير فيها كوريكسيون تاعي في الفيديو الجايه، ولابليكاسيون نيميرو 8 تاعي خدموها. دونك هادو هما لي دو دوفوار اللي خاصكم ديرو حاليا. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.